يتسين نسنيت يدي قروس الله يخرب هسلي نراني لي غسكر في الكغاراز ندلسي في ليلاين دلخسا كدار الله هرجي غير ربي النبي الرسول ويفوكون هادول نكشم العذاب وريا والشيطان واو هو نوا دورنا غراز من كيري دقيقة في الحال نوم هالسنة يتما لا جال تما ناكوسان يوجد القبر يوجد لك ما غاتيلي قلنا كيف لا نقول فلا كولا كان قندا فريق لوحين داخل السكان إلا القبر تورو ديس كل تغوفي من كور يسيدو الزال غفسينا كرامة تبيت هذا اختار بيتملي ما ستواجب وريوي تظل اطلاق وما واخا دار كترت المنيار ولا سين ولا كراد ممكن فوكينيين هاد زرا ما ننسى الدال مريس سنتر ولد الهمزة يدي قرينا غي السادلين يما دغي دا قيمة الدنيا نفرش المان السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. وين الموت هرنتم ثلاثة اللي كيخفوا كان بيدان غير ربي غاكملو السنة هالسنة يتما لا جال تما ناغوسان يتما المرس قدان غير ربي ترحمنا يغني اختار غاداك نما تنتال تولود غمدني كيجنخسو لي السنتين يما تولتين تدادر ومن نواضي تايا جمين تا جور تا وطنيان والله تتصا يغور تاوك السيران جي من جلا ديما الدنيا نطولي خرج حلي غوركي وانت الدنيا نتخصيات يغني حي سفليت مساكو اننا حالي حياة غوبان كوت مغارين لو حنت كلو ليزار ولا تفاوت لو حنت شداد وخساسي عراني إنا طالب الناس يدي خلينا الماء كلو تامغارتو قوانت الرقلان ورا سكر شرعان تورس المحال تظن العذاب خلاط نشوف نقول له نبي محمد في السوان خي ما يخيرني غتنين التنين الصلاة على نبي محمد يختوكاني النيان يحرجي بلسي زواري لا سينيتي دالا يدان بداتني في الرويان سولك برا الحساب الخايس نتركو رضيون داليا جمين دوجان العيد اللي غاكنا انتو دا تسويل على الجامعة اللي فرخان اننا كان المدير غير المشاكل لمدير المريض يشرك انتميتان هري لا رواح ودات نكون التاوين يقول لنا نبي محمد فلاكي سوال يغني غزي سفلدي مساكا واننا زوما بنادم تدود 5 صلوات يا زوما ري القر الحرم التوري الكمن يسخصو الزقان تادلا شور شكون يحرم يعودو الحق بدات نكون روين ولا يا الدجار هاتي نقول في اللغة الحقن يوصات لسنا برسول اللي غيسول يغني خطي غاديك النينات تنتال تيتات كلو قرما التحليل داد تاوي ذنوب وتلاقو روحو دار ولا فوس تاوي دي العقل ما فلان نعاوديتي غاديك النينات تنتال طلبان وزمزادي يسف النوال زنزاني ورقني داي نروح للميريكان زنزاني ورقن زنزاني كنت تيفاوين هاوين بالفلوس سغاندي تسوى التلاوات روبلنا غيس الجامع ولا تزالي بعد ندار بي ربنا غيسمح لنا السنة يسنحاول الذنوب نسكرتي خطيرين كيف لو كفن كيدان وكان صحان دا من ملاد الدنيا وكون غرام يغوري بنيان الجامع ولا يترط ولا كان الحيج الجوري اللي غيتلي هميم هيمين وما ديتري توالنيان كيوان لا نعيب نصر بك تيسن كيوان سولا سندين وفساني ظلام يغور سكيني من زقر ونسيليان
سؤال يقول القبر دا يتحراون ليا النون اني هاي السرباح نياني غي سلان نغور نصفي غي القلب ورتوكي تصلي نغور نصفي ومود غور نستافي بين صاد مكسودة يوغي السربا يساكين يغورو قبيلي داعي لحسناتنا عين أعوذ بالله من الظلوان يغرى يغل كداغ نشوات نص الحيلات وكان يتكاغي تايدان تورسا وكن فاهم غين هاي غيا نداي طلع الغغرة يغني خفي سفلي سمسك ونان وراكن خفي لا يسفاون تلاين خا يغني خاف سفلي سمسك ونان خافي قاندت من الدنيا قاتلة قاف درني كياد نغوب نتو 30 يدر ذي المن لمو بلك مرخمكات كل ما يخلق إلا يرتب فوق وريرد قسمت يا قور بلا ربيكين يتسين نسميت يدي قرا وسن الله يخرب هسلين راني لي غسكرف نكاغاراز ندلسي فلالاين بيخسا كالار الله هرجي غير ربي النبي الرسول ويفوكون هادول نكشم العذاب وريا والشيطان يتشين وريا غيتسوي الحرام يغنرتنوش ولا دا غيتسوي دي غنتظلين ولا دا غيتسوي دي وخش غير رمضان هيتي غرار تغرات الدنيا نوريرين هكي كنت يا زوم يزال 5 صلوات واو هو نوا دورنا غرار من كيري دقيقة فلان الحال نون السنة يتما لا جال تما ناكو السال يوجاد القبر يوجاد لك ما غاتيلي قلنا كي تلالين قون فلا كل كان قندا فريق لوحين داخل السكان إلا القبر تسيو تورو ديش كله تغوفي من كور يسيدو زين غفسينا كرامات تبي اختار بيتملي ما ستواجب وري تظل طلاق وما واخدر كترت المنيار ولا سين ولا كراد ممكن فوقينيين هاد زرا ما ننسى المري سنترون واو هو نوا دورنا غراز من كيري دقيقة فلان الحال نون هالسنة ما لا جال تما ناكو السال يوجاد القبر يوجاد تما غاتيلي قلنا كي تلالين قون فلا كل كان قندا فريق لوحين داخل السكان إلا القبر تسيو تورو ديش كله تغوفي من كور يسيدو زين غفسينا كرامات تبي اختار بيتملي ما ستواجب وري تظل طلاق وما واخدر كترت المنيار ولا سين ولا كراد ممكن فوقينيين هاد زرا ما ننسى المري سنترون بيت ولا نمو